dans le cadre de leur processus d'immigration. Une représentation illégale peut entraîner une amende allant jusqu'à 100 000 $ et une peine d'emprisonnement maximale de 2 ans. Et une demande peut être retournée ou refusée. Assurez-vous que votre consultant en immigration canadienne est autorisé par le CRCIC. Sachez qu'il existe de nombreux représentants non autorisés travaillant dans ce domaine. Le CRCIC est là pour protéger ceux qui font une demande d'immigration au Canada. Visitez notre site Web pour vérifier que votre consultant est autorisé. Cherchez un consultant réglementé en immigration canadienne pour qu'il vous aide dans votre demande. السلام عليكم مرحبا بكم اليوم le 7 avril 2018 comme c'était convenu aujourd'hui باش نحكيو شوية un peu de méli mélo باش نحكيو على les dernières actualités نتاع l'immigration plus précisément بالنسبة للبروغرام travailleurs qualifiés نتاع الكيبيك juste me confirmer اللي نتوما تشوفوا مليح والصوت مليح. Si vous le permettez, partagez la vidéo AD, c'est très important. De plus en plus, je vous nécessiter les publications d'une source crédible avec des informations véridiques, néfastes بالنسبة plusieurs candidats. على ذلك حاولوا تبارطاجيهم مع les groupes مش على خاطر notoriété pour augmenter la notoriété. هذه مش مشكلة في حد ذاته بالنسبة لي أنا، أما خلي الانفورماسيون الصحيحة توصل لي كانديدا بوتنسيال ليميغراسيون، هذا تري امبورطونت. شفنا لي زيفي نتاع دو تيل معناها بوبليكاسيون دي رومور ولا دي فوس انفورماسيون، شنو تعطي دي روتومبي بالنسبة لي كانديدا، حالات ديسيبسيون كبيرة برشا معناها حسب ما نشوفوها، عباد معناها لا خذاو الانفورماسيون من مصادر غير موثوق بها ولا عندها معلومات مغلوطة، ce qui a provoqué معناها un avalanche de commentaires ou perturbation totale على les réseaux sociaux surtout. Les réseaux sociaux, bien évidemment, ce sont des personnes qui sont derrière leur ordinateur, qui ont des rêves, qui ont des projets معناها عيب اللي تخليهم يعيشوا حالات إحباط كبيرة هكايا بمعلومات يسوقوها حسب تأويلات شخصية ويسوقوها على أساس من مصادر موثوقة تخش علينا. On n'est plus dans nos pays, c'est un pays de règlement et de loi, tout est bien défini, les règles, les règlements, les lois كلهم محطوطين، العباد الكل تطبق فيهم، ما ثماش les exceptions. هذا وعندي مصادر وعندي شكون وما عادش يكذب عليكم. عباد تعمل في البوز، تعمل في تجبد في العباد معناها باك جراوند معناها قديم ما يمشيش، ما عادش يمشي. جوست اعطيني اللي كيفاش نقول معناها ميتي سي فو فويي بيان الفيديو الاوديو، تسمعوا مليح ولا لا؟ ok 5 sur 5 5 sur 5 5 sur 5 ok sélection ok tout est beau alors. به اليوم شنو باش نحكيو؟ باش نعرج شوية على اللي جرى معناها الجمعة هذه اللي فاتت. جمعة كانت طويلة واكسبسيونيل بالنسبة للمغربان، ما نحكيوش على les autres pays ولا les autres régions dans le monde، الكل معناها تحطوا في نفس البسان، mais ceux qui ont été plus touchés واللي عندهم أكثر أكتواليتي هما لي مغربان. بدات الحكاية الكل بالسوميسيون بلانش كما نقولوا، عملية بيضاء جرت النهار الأحد اللي فات. خرجت معناها plusieurs réactions d'une part auprès des candidats اللي صبوا les demandes ولا des candidats potentiels اللي يستناو في l'ouverture de soumission qui a été معناها déclaré في الريغلومون الأخراني في الكومونيكي نتاع الوزير الأخراني le 28 الشهر اللي فات، اللي قال اللي هما باش يقبلوا 5000 demandes
في البيريود ils ont reporté معناها les 5000 demandes prévues في 2017 وخروهم للي وصلوا لاخر العام ما نجموش يحلوهم قالوا باش نزيدوا نطولوا حتى يكشي 15 août خرج communiqué il n'était pas aussi clair pour tout le monde عدة تأويلات للنص هذاك جرات دي كونسلتون تكلموا دي فيرم تكلمت قالوا كل واحد عطى وجهة النظر نتاعو لي ريزو سوسيو كما تعرفوا لي زادمينستراتور معناها كلهم عندهم المعلومات الحصرية والاستقصائية والخواص وعندهم المصادر الموثوق بها من في دار الوزير وبجنب الوزير وفي بيت الوزير معناها خذاو الانفورماسيون تسبيق خرجوا كومونيكي فسروا حلوا حسب التحليل نتاعهم هما قالوا اللي ما ثماش 5000 خرجت المعلومة هذه devant des centaines des milliers de personnes عباد وافقت عباد قعدت في التسلل عباد ما فهمت شيء عباد تسأل dans 2 jours le système normalement restriction informatique اللي محطوطة للسيستم jusqu'au 31 mars نحات automatiquement le 1er avril هذاك ما خاول السيستم يقبل دي نوفو دوموند قبل قرابة 6500 مطلب il y en a à peu près 600 personnes 585 je crois qui ont pu même payer ils ont eu des accusés de réception خذاو reçu de paiement tout est clair قالت l'ambiguïté وين الميدي اللي نهار معناها ستان لون ويكاند نتاع الباك يرجعوا كان نهار 3 يستناو في كومونيكي شنيا الحكاية شجرا ثم عباد صبت ثم عباد ما في بالهمش صخيبوا بوسون دابريل ما صبوش لي فيرم لي كونسلتون اغلبيتهم اون كونجي لي زيكيب الكل ما يخدموش ils ont été de côté اللي c'était un bug pour باش يقولوا اللي معناها علاش ما تصبتش سي لوجيك على خاطر العباد الكل ما تخدمش و sont pas معناها obligés de le faire selon leur procédure ما يمنعش اللي ثم ابروكسيماتيفمون 6500 دوموند اللي تصبت في الباسان وعباد بدات تحلم قعدوا 3 ايام قعدوا يستناو في الديليبيراسيون نتاع الوزير وخرت نهار 3 نهار الأربعاء خرجت الميدي قرار اللي هي سيتي عملية بيضاء فوت انفورماتيك في السيستم et toute la procédure elle va être annulée معناها ceux qui ont été déposés في السيستم et qui ont payé secrétaire d'une façon معناها fermeture administrative comme ça a été une demande a été arrêtée administrativement يجا لهم ريمبورسمون اوتوماتيك في لي كارت دو كريدي نتاعهم العباد اللي ما خلصوش وخلاو اون انستانس رجعت لهم كومونيكاسيون اللي هما لا دوموند ايرسيفابل على خاطر اور بيريود داكسبتاسيون دي دوموند الغلطه مش غلطه لي كانديدا غلطه من الميديا هذا ما عندنا فيه حتى شك اما لي روتومبي نتاعها بسيشيك سورتو على لي كانديدا وحاله الاحباط جرات لبرشا عباد اللي صبوا لي دوموند سورتو اللي يبداو عندهم لي سوي نتاعهم ضعاف هذيك اللي سكيه اللي تمست في الحكايه بالنسبه لي اون كوتي بروفيسيونيل لي كونسلتون لي فيرم bien évidemment ça c'est une c'est une ouverture exceptionnelle qui n'a été pas prévue معناها هذاك اللي خلى لك تعمل distinction entre les professionnels au moins ceux qui essayent de suivre l'actualité et qui ont un plan de contingence فهالحاجات نقولوا احنا معناها عندهم البلان بي بالنسبه للحاجات اكسبسيونيل تجركيه بالنسبه للعباد اللي لوغ كليون قيموهم من النوم قال لهم فيق يا ولدي هذايا شنو معناها الغلطه من الميدي ما غلطت حتى حد هما متحملينها وتاسفوا في لي كومونيكي نتاعهم ما يمنعش الا بيبو من الاشاره يوفهم وتعرفوا شكون صاحبك وشكون مش صاحبك الايام الصعبه كما هذا ريكابيتولاتيف معناها بالنسبة لجرى نهار لو 1er افريل اللي فات نعرج جوست بور مي كانديدا كما قلت لكم تو نو كانديدا كي اون تيتي ادميسيبل لو 1er افريل رانا صبينا لهم لي دوموند نتاعهم وخدينا من بعد جاتهم في لي بوات نتاعهم نون ريسيفابل على خاطر اور كوتا ما خسرنا شيء اون ا تونتي نوتر شانس تبعوا احنا ماناش قاعدين على هامش الأحداث نتبعوا مربا ما خاسرين شيء اللي علينا عملناه
وفان كونت ديسيزيون ترجع الميدي كما هو متعارف عليه. المرة الجاية غيرها ما نعرفش معناها كالعادة كيما 2016 كيما 1 افريل اللي بعد زاد ندخلوهم عادي والله يوفق الجميع كما يقول. به نقدم توا اون افونس. اوكي كوم سا ايتي بريفو كيما فسرت لكم قبل في لي ستاتيستيك نتاعنا نتاع ريسبسيون دي دوموند. لي ستاتيستيك ils ont été validés حكينا عليهم قبل قرابة 6 أشهر. معناها برومي سومان دافريل بالنسبة للتونيزيان خديتو ولي مغربان خديتو لي ليست دو دوكيمون نتاعكم. معناها لي ستاتيستيك نتاعنا ils sont valides ils sont concrets صحاح sont fiables تنجمو تتبعوا عليهم وتقيسوا عليهم. كان ثم حاجة تغيير نعملوا لكم ميزاجور نادبتيوهم وما عندنا حتى مشكل من الناحية هذه. نقدموا بالنسبة للكانديدا اللي صبوا في 2016 جات دو سيسيون، واحدة جات 13 جوان واحدة جات 16 أوت 2016 قبلوا فيهم 5000 و5000 وعملوا اون مارج ديغور ب 500 دوسي ابروكسيماتيفمون. معناها توا في الباسان دخلوا قرابة 10500 وكلكو شوز. هذوما دي زامبيكيست هذوما مقسومين سولون دي باسان جيوغرافيك في الأوروب في الأمريك أفريك سبساريان بيي المغرب موين أوريون إي لوريون. بداو باللي دوسي الأوروبيان والأمريكان بداو هم عطاوهم لي ليست دو دوكيمون نتاعهم من عملناهم من 2017 في الصيف في آخر الصيف ابروكسيماتيفمون جويي أوت بداو يعطيو في لي زوروبيان والأمريك دو نور بداو لهم التريتمون خداو لهم لي دوكيمون يستناو في لي سي اس كيو. Et je crois qu'il y en a quelques-uns qui ont commencé à avoir leur CSQ, je ne suis pas sûr. Pour bien définir la période entre la réception de la liste, l'envoi des documents et la réception du CSQ, je vais le calcul de la durée de traitement de la demande MPQ avant de la livraison de la CSQ. هذه نحسبوهم بعد. بداو باللي دوموند هذوك من بعد عداو البارتي l'Afrique subsaharienne بدات جو كخوا من ديبي بيريود لوطون اللي فات قدموا في الدوسيات وصلنا اللي مغربان توا بروميير سيمين نتاع افريل بداو يبعثوا في لي ليست دي دوكيمون بالنسبه للمغربان. بالنسبه للمغربان لي ليست دي دوكيمون شنو تجي؟ هي تجيك النوتيفيكاسيون يقول لك رانا باش نبداو التريتمون تاع الدوسي نتاعك. شنو باش يبعثوا لك؟ باش يبعثوا لك une demande de mise à jour. C'est bien évidemment من août ولا juin 2016 حتى شي معناها حتى شي توا احنا نقولوا افريل معناها من août هذوما قرابة 6 أشهر معناها 6 معناها قرابة العام و5 أشهر 6 أشهر. C'est bien évidemment les gens ils ont des changements dans leur vie. ثم اللي تزاد له صغير ثم اللي عمل موديفيكاسيون في الاسم نتاعو ثم اللي ضاع له باسبور ثم اللي عاود الباسبور ثم اللي نسى انفورماسيون ولا دبلوم وقتها ما عندوش لي بروف نتاعو ما حطوش في السيستم قبل السوميسيون يطلبوا منهم باش يعملوا ميزاجور. شو تبت البروفيل نتاعك كان كلهم ريجل كل شيء قول اعمل ميزاجور كان ما ثم شيء ديكلاري ديكلين لا ميزاجور قول لهم سي بون راني موافق عليه البروفيل الموجود يبداو لي تريتمون. اون فوا تكليك على البوطون تجيك vous voulez faire une mise à jour oui ou non تقول لهم مثلا non. Le système il va prendre en considération cette décision نتاعك انت il va générer une liste de documents selon les informations اللي مسجلين عنده في السيستم وتجيك sous forme d'un PDF اسمها liste de documents personnalisés. هي بيدا نفسها الفورمulaire نتاع ال LF 1520 هذيك الليست دو دوكيمون اسوميتر في سي لا ميم جوست انت بعد يقول لك فوتر امبلوا باش يقول لك لومبلوا اللي اسمه كذا وكذا اللي بديتوا منه من حسب فوت ديكلاراسيون. سي ان سيستيم اوتوماتيك معناها يفا جينيري سولون لي انفورماسيون سيزي ويعطيك يقول لك اعطيني البروف نتاعها ويعمل لها اللين هو معناها يعطيك كيفاش يقولوا هما يعطيك اكزاكتومون الورقه اللي حاجتهم. اما اللي سبيسيفيسيتي هما بيدهم اللي محطوطين في الفورمولير 1520 ليست دو دوكيمون. اوكي باش تجيكم قبل الميزاجور هذيك يعطيكم فيها ديلي نتاع 30 جور. بعد 30 جور ما تعملش انت ميزاجور السيستم وحده يفاليدي لي زانفورماسيون ويبعث لك الليست اوتوماتيكمون معناها من غير ما تعمل شيء. تحب انت ما عندك شيء ما باش تبدل تفاليدي اوتوماتيكمون بعد ابروكسيماتيفمون 1 مينوت معناها تعمل تخرج من السيسيون تعاود تدخل تلقى الليست دو دوكيمون نتاعك موجوده تبدا تحضر avec un délai de 90 jours باش تبعث لهم les documents dans le
format exigé. هذايا بالنسبة للعباد اللي qui ont dépassé le seuil d'acceptation, soit le seuil d'employabilité وبعده السؤال d'acceptation اللي هما معروفين 50 بالنسبة للسيليباتير و 59 اللي كونديدا. الجماعة اللي الكالكول دو سكور جرالهم في السيستم وما خلطوش، مش باش تجيكم ليست دو دوكيمون، تجيكم انتونسيون دو ريفو افيك 90 جور باش تصلح. شنو معناها؟ معناها راهم حسبوا لك السكور نتاعك حسب لي دوني فورني في السيستم، راك ما خلطتش السكور. على هذاك c'est bien évidemment de bien calculer vos scores avant d'entamer une procédure. علاش؟ على خاطر كان توصل للمرحلة هذيا عملت سوميسيون خلصت لي فري غوفرنمونتو نتاعك وبعثولك انتونسيون دو ريفو و tu n'as pas pu justifier ولا ajouter des points في الكريتير اللي تتحاسب عليهم، دون 90 جور راك باش تجيك ريفو وفلوسك مشات عليك. على هذاك احسبوا مليح السكور نتاعكم، وكان ما تعرفوش اعملوا دي كونسلطاسيون انيسيال مع دي كونسلطون معروفين او موان بور انا نقول لكم ما تعملوش برشا على كليفاليواسيون غراتويت نتاع السيت، ما تعملوش برشا معناها ما تعطيكمش ريزولتا فيابل. امشيو لدي كونسلطون معروفين، حتى باش تعمل بروسيدور وحدك انفستيسي ما نعرفش فيك 100 ولا ما نعرفش شاك كونسلطون كيفاش يخدم $100 الاولانيه، اعملوا كالكول دو سكور فيابل جوستيفيابل على اساسه اونتاميو بروسيدور كامله ولا صلحوا رواحكم قبل ما تبداو، خاطر اون فوا انجاجيتو رواحكم ما عادش ثم رجوع، يجيكم ريفو وتخسروا فلوسكم والوقت اللي استنيتوه الكل. داكور. بالنسبه للعباد اللي جاتهم كيفاش نقولوا احنا انتونسيون دو ريفو، عندكم 90 يوم سواء باش تزيدوا في الفرنسي سواء ليكسبيريونس بروفيسيونيل ما عادش تنحي، مش كيما قبل كان تبعت ورقه تزيد ليكسبيريونس اللي زدتها بعد سوميسيون. توا نو في السيستم المون بروجي كيبيك ليكسبيريونس ديكلاري في الخمسة سنين قبل 2016، معناها عندكم من 2011 حتى 2016 اش عندكم اكسبيريونس ديكلاري تنجموش تزيدوا فيه. فرونسي كتنجموا تزيدوا سي بون، لونجلي كيف كان عندكم ان اوتر بيبي كان عندكم ان كونجوان باش تزيدوه، تلعبوا كان على هالفاريابل هذوما باش pour augmenter vos scores et atteindre les seuils d'acceptation. كان خلط اوتوماتيكمون تبعث لهم هذاك يعملوا اورو كالكول دو سكور ويبعث لكم اون اوتر ليست دو دوكيمون. كان ما خلطتش الله غالب تجيكم ريفو يفاليديو الريفو معناها ويتسكر الدوسي. هذه بالنسبه للعباد اللي يقول لك شنو الفرق ما بين ليست دو دوكيمون والليست معناها والانتونسيون دو ريفو. بالنسبه للعباد اللي تجيهم الليست دو دوكيمون تعدينا مرحله الريفو، توا تقعدوا تحت الروجي. الروجي شنو؟ الروجي هو باش يثبتوا لكم في الدوكيمون فيزيك، معناها الوراق اللي باش جبتوهم سولون لي معناها الفورما اكزيجي او نو، معناها لي كوبي كونفورم لازمها معموله عند لي زوتوريتي كومبيتونت اللي هما حاطينهم لكم في السيت، يحطوا لكم اكزاكتومون شكون عنده الحق باش يعمل لك مثلا لوثنتيفيكاسيون دي دوكيمون كونفورم. مثلا يقول لك عندك في البلديه ولا ليميتور دو كذا ولا نوتير، كل بلاد عندها لي معناها ليزوتوريتي كومبيتونت اللي يعملوا لكم كوبي كونفورم. تبتوا نتوما هذوما في السيت نتاع الميدي وتمشيو تعملوا لوثنتيفيكاسيون دي دوكيمون نتاعكم وتعطيوهم لهم اكزاكتومون كيما يحبوه، خاطر كان تعطيوهم ورقه مش كيما اللي طالبينها هما اوتوماتيكمون باش يرجعوا لكم انتونسيون دو روجي على خاطر الورقه نتاعك نون كونفورم، وكان ما تصلحهاش تجيك روجي باغ لا سويت. والروجي راهو صعيب ما فيش كونتستاسيون، والركور ادمينستراتيف بليد معناها نقول 90% ما يتصلحش معناها سوف دي كا اكسترا اوردينير. به حضرتوا الوراق نتاعكم عندكم 90 يوم تحطوا فيهم لي بروف نتاعكم، المجال الاغلبيه دي فوتوكوبي اوردينير سوف لي دوكيمون نقولوا احنا نتاع الفورماسيون معناها الدبلوم و لي رولفي دو نوت، هذوك كلهم يطلبوا كوبي كونفورم et de préférence avoir une copie conforme auprès de l'établissement émetteur. معناها عندك دبلوم من اليونيفرسيتي امشي للريكتور نتاعك يعمل لك كاشي كوبي كونفورم، هذيك احسن موديل. بالنسبه البلديه ولا حاجه وي، اما لي كاشي لازمهم يكونوا اون فرونسي. كان لي كاشي يجي فيهم العربي لازم يكون سواء عربي وسوري معناها في الكاشي معناها اللي ترادوي اوتوماتيكمون، سواء لازمك تعاود تراديكسيون نتاع الكاشي. فيت اتونسيون راهم ما يرحموش
الحكاية هذه حاولوا تقدوا راحكم. ثم لي فورمولير هذوك تزيدوهم نتاع لي ديكلاراسيون ديبو. الجماعة اللي عاملين مثلا هو أستاذ ولا انجينيور ولا معلم، هذوما ما ينجموش يخدموا في الكيبيك كان ما ياخذوا لوتوريزاسيون دو براتيك من عند دي زوردر بروفيسيونيل. هذوما الجماعة اللي يقولوا اللي هو ils veulent pratiquer dans un métier réglementé، ثم ان فورمولير باش يعمروا باش يصح عليه سي تو. هذاك باش يقول معناها اللي هو يعترف اللي هو في باله اللي هو il peut pas pratiquer tant qu'il n'a pas l'autorisation de l'ordre professionnel. هذاك هو الفورمولير بالنسبه للميتي ريغلومونتي. حتى شيء معناها من بعد ما تجيش تحاسبهم تقول انا انجينيور جيت هنايا واش بيني مانيش نخدم انجينيور، لا لازمك تاخذ لوتوريزاسيون tu dois t'incliner aux exigences des ordres professionnels des différents métiers réglementés. هما يعطيوكم الترخيص pour la pratique. Ça n'empêche au début كي تجيو لهنايا vous pouvez pratiquer sous la tutelle d'un ingénieur réglementé. معناها تنجم انت من الاول ما تجيش تبدا انجينيور تخدم اسيستون دانجينيور هو عنده لوتوريزاسيون اون اتوندون انت تكمل لي ديمارش نتاعك مع لوردر بروفيسيونيل اللي يخصك وتاخذ لوتوريزاسيون دو براتيك. هذايا هو بالنسبه للميتي ريغلومونتي. لي زانفورماسيون الكل تعملوا لهم معناها تحضرهم وتبعتوهم 90 جور. وقتها يبدا البارتي دو تريتمون دو دوسيي والميدي تبدا تعمل في لي زاناليز نتاعها وتثبت في لي دوكيمون، تثبت لهم في لوثنتيسيتي، تكلم لي زونيفرسيتي، تكلم لي زومبلويور. معناها ils peuvent faire tout ça pour valider l'authenticité et la véracité du document soumis. من بعد باش يعطيوكم السي اس كيو. على هذاك نقولوا بالنسبه للعباد اللي عملوا ديزيفاليواسيون كومباراتيف للدبلوم نتاعهم راهم ربحوا ابروكسيماتيمون انتر 3 et 6 mois pour avoir le CSQ. علاش؟ على خاطر ديجا الخدمه اللي باش يخدمها لاجون دي ليميغراسيون باش يثبت الدبلوم وباش يثبت له لوثنتيسيتي نتاعو والدنيا الكل، ديجا باش يلقى ان دوكيمون déjà été traité par le MIDI, par un service plus professionnel que lui, qui a délivré une attestation اللي هي sous forme d'évaluation comparative. Donc هو باش ياخذها كوم اكي ويعديها بالدوسي. il va valider seulement l'âge, l'expérience professionnelle membre. معناها الدوسي نتاعو sera traité d'une façon plus accélérée. il va gagner approximativement entre 3 à 6 mois pour avoir son CSQ. على ذاك قلت لكم عملوا l'évaluation comparative depuis أكثر من 6 أشهر. من ناحية أخرى يكملوا الستاد هذيك في الآخر باش تجيكم ان سيرتيفيكات سيليكسيون كيبيك. الورقة هذيك بموجبها الكيبيك استعرفت بكم وقبلتكم باش تجيو هاك en tant que résident permanent. الورقة هذيك elle va être soumise dans un autre dossier ويتبعث للفيدرال اللي هو في الار سي سي ليميغراسيون ريفوجي تاع كندا باش تطلب منها إقامة دائمة اللي هي الفيزا. وقتها البارتي فيدرال باش ياخذوا كوماكي السيرتيفيكات سيليكسيون دو كيبيك ويزيدوا يعملوا اون انكيت سيكوريتير انكيت دو سونتي. في الاخر يديليفريوكم الانفيتاسيون معناها الفيزا هذيك الفيزا دو ريزيدونس عام فاليد ابارتير من الدات نتاع الفيزيت ميديكال باش تدخل لكندا. اون فوا تدخل البوان فرونتاليي سواء في الطياره سواء في المطار سواء في البحر ولا تجيو عن طريق لي زيتازوني. وقتها في لونطري تفاليديو الريزيدونس وتاخذوا الكونفيرماسيون نتاعكم يصحوا لكم عليها اليمام هذيك وتوليو بموجبها دي ريزيدون بيرمانون وديكلانشيو البروسيسوس دو بوست انستالاسيون باش تاخذوا لي دوكيومون ولي كارت دو ريزيدونس. هذا غروسو مودو شنو هو لي زيتاب اللي تستنى فيكم توا. لي ديلي نشوفوا اللي هما نقصوا بالنسبه للدوسيي القدم كانت توصل 6 7 سنين توا معناها عام نقولوا عام ونص من السوميسيون. ديجا سي تري بيان معناها نستناو جوست لي ديلي معناها قداش باش يقعدوا يتريتيو في لي دوسيي بور افوار لي سي اس كيو. بعدها تزيدوهم البارتي فيدرال اللي توا موجوده طويلت شويه ولات 14 موا قبل كانت في 8 9 موا توا وصلت ل 14. ان شاء الله تنقص معناها تنقص البريود هذيك داتونت في النيفو فيدرال. سا نومبيش البارتي فيدرال هذيك هي نقولوا احنا طويله اما راهي تتعدى فيسع على خاطر معناها نقولوا احنا في معناها في الديرني تور معناها الديرني تور ما يتحسش معناها حتى عام وحتى عام وربع ديجا تبدا تحضر في الانستالاسيون اللي عندك اونغلي باش يحسنوا يعملوا وقتها يبدا باش يثبت
معناها اللي يعطي البريافي ولا يعمل لي باساسيون في الخدمة نتاعو، خاصة اللي ريسبونسابل يبداو يحضروا في رواحهم فيسا يتعدى هذيك البريود نتاع البارتي فيدرال باش ويبداو يشوفوا في البيو، يسكر في لي كونت نتاعو ويسكر في حساباته، سي بون يستناو جوست في الفيزيت ميديكال وباش ياخدوا الفيزا. هذايا هو بالنسبة لشنو يستنى فيكم بريود. معناها pour conclure aujourd'hui بالنسبة للعباد اللي جاتهم demande de mise à jour، كان عنده حاجة باش يحسنها ولا يحطها، كان ما عندوش يقول نو ديريكتومون تجيه ليست دو دوكيمون، عنده 90 يوم باش يبعثها للميدي. كانهم مع لي زاجونس ياخذوا يجيهم الليست دو دوكيمون يكومونيكيها لهم مع الكونسلتون نتاعهم، وعلى اساسها هما يحضروا الوراق. ديجا نورمالمون حاضرين هما عند العباد الكل، خاطر عندهم الفورمولير 1520 من الاول، من نهار السيناتور دي زونطون دو سيرفيس. هذوك يحضروهم وجوست يفيناليزيو الدوسي، خاطر ثم des méthodes spécifiques de présentation du dossier اللي les professionnels يعرفوهم، مش كيما معناها جوست ورق تحطهم. il y en a une autre méthode, une autre approche qui facilite le travail des agents وتخول الريزولتا يجي اسهل. هذا هو l'avantagage اللي تعطيه لي فيرم، معاهم لي زيكسبرتيز نتاع لي كونسلتون يعرفوا شنو هما لي فورما اكزاكت ويصلحوهم قبل ما يمشيو باش بور غانيي دو طون فيها الروجي وانتونسيون دو روجي. هذا هي لافونتاج اللي يعطيه لكم. حاجه اخرى بالنسبه ثم دي كانديدا كيما نعرفوا اللي احنا ملي تحل مون بروجي كيبيك اللي يافي بوكو دو بوغ انفورماتيك وهاو تبلانتا وهو ما يتحلش وهاو سيزي وهو ما تسجلش، معناها سايتي با فيابل ومعناها وتكبسوا معناها جات بيريود اللي معناها لي دات اللي تي رابروشي وحلوا سوميسيون وما قبلوش ومن بعد حلوا الاخرى ودخلوا برشا عباد واول مره يتحل السيستم في 2016 وصلوا 300,000 اللي ثم دي كانديدا كي اون كومي دي فوت لور دو سيزي دي انفورماسيون في المون بروجي كيبيك والسيستم تسكر ووقفوا الميزاجور. هذوما بالنسبه للكانديدا اللي عندهم دي فوت في لي انفورماسيون نتاعهم. Il y en a deux types de fautes. ثم فوت اللي يجيك في les informations personnelles، معناها الاسم، اللقب، الستاتيو نتاعك، ماري ولا ماكش ماري، مثلا النومرو نتاع الباسبور، النومرو نتاع الكارت ديدونتيتي. هذوما في الميزاجور هذوك ينجموا يبدلوهم، ينجموا يصلحوا. عندهمش دي فوت جرات لهم في السوميسيون الاولى في التيست نتاع الفرنسي والانجلي اوتوماتيكمون لو فرونسي تفسخوا هذوك يعاودوا يدخلوهم لي دوني صحاح في الميزاجور. ثم لي فوت الاخرين اللي يتحطوا في الاكسبيريونس بروفيسيونيل وفي لي ديبلوم. هذوك لي بارامتر نتاعهم زون تيتي فيجي، البوطون غري ما تنجمش تبدل فيهم، هذوك ما عندكش الا ما بور افيكتوي دي موديفيكاسيون. وتنجم ثم دي فوت تحط انت خديتها من وزاره التشغيل، من وزاره التربيه حطيتها في وزاره التشغيل، ولا اسم لومبلويور غلطت فيه، ولا حطيت ستاتيو نتاعك انت في بلاصه انت ريزيدون بيرمانون وانت كنت تمبورير ولا فيزيتور غلطت في الناحيه هذيك. هنا بالنسبه للعباد ما تخافوش، ما ثم حد شيء. في الدوكيومون اللي عملتوهم الكل تعملوا اون ليتر اكسبليكاتيف تحطوا فيها لي زانومالي اللي في البروفيل نتاعك واللي بروف ديجا هاكا في لي دوكيومون انت عاطيه الوراق. تقول له يا سيد لاجون avant d'entamer la procédure de traitement de mon dossier, veuillez prendre en considération ces rectifications dues à une fausse manipulation de la plateforme. هذيك معناها يعلموا قبل ما يبدا التريتمون باش ماهوش ما يخدمش خدمتين، يخدم خدمه يفاليدي دي دوكيومون على اساس دي انفورماسيون ومن بعد يلقاهم نون كونفورم يقول لك كيفاش انت تعلم قبل ما يبدا باش هو يصلح لي دوني نتاعو في السيستم ومن بعد يبدا يفاليدي فيهم على حسب لي دوكيومون اللي وصلوا. كان ثم اون موديفيكاسيون غراف تمس لك البوانتاج نتاعك، مثلا انت قلت له في الاكسبيريونس عندي 3 سنين اما انت ريالمون عندك عام، وقتها il va recalculer le score، وقتها تنجم يجيك une intention de refus. مش كيما انت مثلا خادم بلوس كو 4 تبدا عندك 8 اما ريالمون انت خادم 6 شهور غلطت خاطر هو عطاك 8 بوان اما انت ريالمون عندك كان 4، ينجم انت كي نحي لك لي 4 بوان تجيك انتونسيون معناها ريفو. هذه تولي اون سي با كومون ils vont gérer خاطر عندهم بوفوار نتاعهم هما بورون ديسيدي دون سو سونس. ينجم يقول لك انتونسيون دو ريفو ولا ريفو ولا روجي ما نعرفش شنو ينجم يعطيكم كوم ديسيزيون. اما دو بريفيرونس
اللي نتوما تعلموهم باللي موديفيكاسيون الكل، وكالكلو السكور نتاعكم في كا اللي ثم غلطة من الناحية هذيا حاولوا تكومبونسيوها. مثلا عندك تعرف اللي انت لا كالكولي بلوس دو سكور وعطاك اكثر من قيمتك، حاول تكومبونسيها قبل ما تجيك الديسيزيون. هذه بالنسبة للريكتيفيكاسيون دي فوت. كان عندكم موديفيكاسيون ولا تحبوا تبدلوا الكونسلتون نتاعكم، زاد عندكم فورمولير تعمروه وتكتبوا لتر تقولوا فيهم اللي انا نحيت الكونسلتون هذاك. كان باش تبدلوه تزيدوا فورمولير اخر نتاع 0525 ديزينياسيون دان نوتر ريبريزونطون باش هما يبدلوا لي كونسلتون دان كونسلتون ان نوتر. سي فيزابل باش يولي ياخذ الدوسي يولي يتبعوا معناها ان نوتر كونسلتون اوتوريزي باش يتبع لك الدوسي نتاعك. هذايا بالنسبة شنو باش يجرى في البيريود الجاية. ونخلي لكم توا une quinzaine de minutes. شكون عنده دي كيستيون معناها جو بو فو ريبوندر دو فاسون بيرسوناليزي بلوز او موان. ما تسألونيش على البروسيدور خاطر لونا دوطخ فيديو. اسألوني الجماعة خاصة سورتو اللي يستناو في لي ليست دو دوكيمون ولا اللي كي اون يو لور ليست دو دوكيمون في الكوتي هذايا pour cette vidéo. اوكي نعدي اكزامان في 27 افريل وريزولتا لو 27 ماي نخلط السنة وديجا مون دوسي حاضر كامل. بالنسبة للجماعة اللي يستناو اي حاجة هذه امبورطونت بالنسبة لي كانديدا اللي مازالوا ما تصبوش، ما راهي رجعنا الكاز ديبار افون لا سوميسيون. معناها راهو البروفيل نتاعك لازم يتعاود فيه اون اوتر دوموند، معناها يتعاود يتعمر من جديد لي زانفورماسيون. سي اون بون معناها حاجه باهيه سورتو معناها سي اون ميز جور نجمو نقولوا احنا لي بروفيل تبدا يكون بلو فيابل بلو اكtualisé البروفيل مون بروجي كيبيك. اون اتوندون يقولوا معناها يعطيو 30 يوم باش ينونسيو وقتاش السوميسيون جايه. في لي ديرني 30 جور نعملوا الميزا جور ديرنيير نتاع البروفيل افون لا سوميسيون ونحاولوا مع لي 5000 بلاس. اما نقول لكم راهي باش تكون صعيبه ياسر خاطر il y aura plus que 300 000 sessions. صدقوني باش توصل 300 ألف دوموند باش ياخذوا منهم 5000. معناها سي اون كيستيون شونس على الاخر. حضروا رواحكم ابارتيغ دو 15 اوت للنوفو سيستيم. راهو هذا هو اللي باش معناها باش كيفاش يقولوا باش يكون الملاذ نتاع العباد الكل باش تتحل فيه. معناها الهجرة بالرسمي معناها تتحل ابارتيغ من لو 15 اوت. 15 اوت راهم قالوا غيان نيت اوفيسيال يستناو في لابروباسيون دي ريغلومون. الدات ابارتيغ دو 15 اوت سي معناها نورمالمون مي اون دوا avoir la date d'ouverture du système. يقول لك 15 اوت راهي ديكلاراسيون دانتيغي اما السيستم ما قالكش وقتاش باش يتحل وقتاش يكسبتيوه. ينجموا مثلا في سبتمبر. انتوما ابارتيغ من 15 اوت تنجموا نقولوا اللي هي اون بون نوفيل الدات ايتي بريديفيني. حضروا رواحكم لي تيست لينغويستيك نتاعكم الكل يكونوا حاضرين اي سيرتو لي زيفالواسيون كومباراتيف دو ديبلوم. هذوما هما لو بلوز امبورطون. سو كيورش اللي عنده دوسي حاضر ويعمل تونتاتيف في 5000 كان دخل فبها ما عنده مش خاسر، ما دخلش اوتوماتيكمون باش يدخل في السيستم اللي بعده ابارتيغ من لو 15 اوت. هذا شنو نجمو نقولوا به. و بيرسون يكذب عليكم يقول لكم راني ندخلكم 100% وراهي كيستيون شانس و كيستيون دوغمونطاسيون دو بروبابيليتي دو سوميسيون. اللي يحل اكثر هو اللي يهز عنده شانس اكثر. باهي Le parrainage c'est une autre chose. نبيل مروة c'est un autre volet. إن شاء الله نحكيو فيه مرة أخرى. اليوم نحكيو على travailleurs qualifiés Québec والسوميسيون الجاية. Les extraits de naissance avec le sceau de la République en arabe, doit-on le traduire? أي تلقى un sceau en arabe لازم تعمل traduction. Bonjour, pour l'extrait de naissance, est-ce qu'il y a une date d'expiration ou non? Oui, il y en a. ديما تحاول أقل من 3 أشهر. ديما تحاولوا أقل من 3 أشهر. علاش الإكستري دو نيسونس؟ على خاطر تنجم تجرى فيه موديفيكاسيون. عرست عملت حاجة يزيدوا يعملوا لكم انفورماسيون نوتيفيكاسيون في الإكستري دو نيسونس من اللوط. على هذاك يطلبوا حاجة جديدة. تجيش تقول له أنت مثلا تعطيه إكستري دو نيسونس فيه أنت
أعزب مثلا قبل عامين وأنت معرس تو ما تجيش. مكرم باشا je prévois envoyer la liste des documents la semaine prochaine. Est-ce que je peux attendre CSQ؟ مازال ما عندنا حتى دوني، قلت هذايا راهو مازال ما نعرفوش الديوغي دو تريتمون اللي قاعدين حتى القدم معنا لي زوروبيان. مازلت ما سمعتش اللي ثم شكون خذا سي اس كيو نتاعو، بورتون اللي هما بداو من 2017 معناها لي ليست نتاعهم من جويي، توا انا في اوت معناها قرب 9 شهور، نقول واحد حاضر بعثت في جويي ولا في سبتمبر 6 شهور مازالوا ما خداوش. أنا technicien informatique en gestion نخدم وديكلاري عندي une famille, je suis marié. Ok, donc a priori vous avez un bon profil, il faut calculer votre score pour savoir votre admissibilité. Il y en a tout un processus à suivre. عملت فيديو نexpliquer فيه tous les détails. شروط l'immigration كما قلت لكم ثم دي فيديو explicatif بالنسبة لي différents programmes، تبعوا في الشين يوتيوب وادخلوا لها تلقاو. Est-ce qu'on peut faire une demande pour mon projet Québec et entrée express? Oui, bien sûr. Najmou, vous allez supporter des coûts supplémentaires comme l'EDIE, l'évaluation de diplôme étranger, l'évaluation comparative de diplôme. تخلصوا من الزوز، اعمل التف خاطر التف يتقبل فيهم الزوز. كان تعمل TCF, vous serez obligé de refaire le TEF باش تتبع l'entrée express. Bien, chaque motif. اعمل واحدة بركة معناها نحط فيها كل شيء pour faciliter la tâche. بالنسبة للlettre explicative on fait une seule lettre qui résume tout, ou bien chaque motif on fait une lettre. اعمل واحدة بركة pour faciliter la tâche للagent ما يقعدش كل مرة هاي lettre معاه. Pour les futurs candidats, est-ce qu'on peut commencer à certifier des documents dès maintenant? Oui, certification des documents des copies conformes تعملها في أي وقت وتخليهم c'est tout. De rien, monsieur Younes. J'ai envoyé mes documents pour une équivalence de diplôme, mais j'ai reçu une évaluation comparative. Il y a un document qui me présente que Canada. Connaissance pour les boulots. Si oui, alors pourquoi faire cette équivalence? L'évaluation comparative c'est un document اللي يعطي المقابل نتاع الدبلوم نتاعك بالنسبة للسيستم كيبيكوا. هذه l'évaluation comparative تعاونك على 3 مراحل، تعاونك في دوسي الهجرة على خاطر vous aurez معناها une preuve décisive à 100% على niveau de scolarité وخاصة domaine de formation كي يبدا عندك فيه دي بوان. من الناحية الثانية c'est un document هذا كي تحطه في السي في كي توصل هنا لكندا يخول لومبلويور نتاعك يعرف النيفو نتاعك المقابل نتاعو في كندا باش يديفيني لك السالير نتاعك ولا يعطيك بوست انت البوست. وثالث حاجة باش تكمل تقرا في كندا مثلا هنا تحب تكمل تقرا لي زونيفرسيتي يطلبوا الماجوريتي ولا لي كوليج اغلبيه نتاعهم تطلب ايفاليوشن كومباراتيف باش يعرفوا النيفو نتاعك واش نجم. معناها فان كونت ايفاليوشن كومباراتيف ا 117 دولار تعاونك على 3 حاجات مهمين اعملوها خير. ما غير ما نقولوا على السيستم الجديد اللي تصورها باش تولي اوبليغاتوار. Une idée sur pour quelle période les impliqués maghrébins pourront avoir. جاوبت عليه هذا سي نيس، مازلنا ما نعرفوش احنا ديجا les Européens مازالوا معناها je crois qu'il y en a quelques exceptions des domaines prioritaires اما مازلنا ما نعرفوش لي دوني هذه نشوفوهم اول مرة خاطر. Est-ce que avec le nouveau système qu'ils vont lancer en août les temps d'attente seront plus courtes? Oui bien sûr elles seront plus courtes. هما الدنيا الكل باش ينقصوا في الديلي خاطر ما يساعدهمش خسروا برشا على خاطر لي ديلي طوال. هما يحبوا ينقصوا في لي ديلي باش تكون باش يقبلوا باش يحسنوا المارشي نتاعهم. وصلوا البلان امبلوا الشركات قاعدة تسكر على خاطر ما عندهمش خدامة وعندهم لي شاب الوحيد هو ليميغراسيون يحبوا يجيبوا الخدامة في لو بلوتو بوسيبل باش يخدموا يعني مش هما مسكرين ما يحبوش معناها يحبوا هما يزربوا في السيستم باش يجيبوكم تخدموا باش تخلصوا لامبو مش نتوما معناها تحبوا تزربوا معناها الفو روغاردي دون لوتر سونس معناها اغزر لهم هما اش يحبوا هما يحبوك تجي باش تخدم باش تخلص لامبو هما يحبوك تجي مش انت تحب تجي هذيك حاجة أخرى هذيك ثاني حاجة معناها حاجة سكوندير بالنسبة لهم. بالنسبة لي كانديدا يقول لك أسرع بالطبيعة أسرع. C'est un rapport كيفاش يقولوا bénéfique dans les deux sens. J'ai un seul révèle pour mes 3 années d'études, un seul papier qui contient juste les moyens généraux avec les modules, c'est normal. toi يطلبوا عليك الديتاي نتاع لي موديول لازمك تجيب لهم دوكيمون فيه
تو لي ماتير اللي قريتهم تاخذهم من اليونيفرسيتي نتاعك ولا من الفاك ولا ديسكريبتيف دي بروغرام افيك لي زوغير. كان تنجم تاخذ اتستاسيون من عند الفاك نتاعك كان بريفي تقول لهم اعطيوني ديتاي ويتبعولك فيه. خاطر توا معناها ثم اليونا كيلكو شوز قبل كان بالمقلوب، قبل كانوا يثبتوا لي دوكيومون ومن بعد يعملوا كالكول دو سكور، توا قلبوا ولاو يعملوا كالكول دو سكور ومن بعد يثبتوا لي دوكيومون. وهني برشا معناها ثم مشاكل باش تجي. شنو معناها؟ ثم عباد باش يقول لك مثلا عندي دبلوم كذا وكذا وكذا باش ياخذوه en considération en tant que diplôme X avec un domaine de formation Y. اوكي باش يعطيوها سكور وخلطوا الواحد ومن بعد يجيو يشوفوا الدبلوم يلقاو الدبلوم عاطينه من انستيتيو بريفي ليكيفالون نتاعو مش قد الكيبيكوا. معناها الدبلوم il n'est pas conciliable avec le système québécois. دونك سوا يتنحى الدبلوم الكل وهو éliminatoire il y aura un refus direct بعد ما بعث له الرقم نتاعو. ينجم الدبلوم نتاعو يقولوا له نو il n'est pas reconnu par les autorités نتاعك هذا دبلوم بريفي وتجي refus. هذه مشكلة معناها ما عملوا لها هما حسابهم. اما ils vont la confronter على خاطر هذا كيفاش يقولوا من كيفاش طلق ناري صديق. عملوا سيستم فيه ديفايونس هذه باش يلاحظوها من بعد اللي هما كالكل سكور على دبلومات ما عندهمش لي دوكيومون نتاعهم ما يعرفش عليه فيريديك السيد قرا ولا ما قراش يقول لك عندي ليسونس يجي يشوف يلقى قاري عام وماخو دبلوم اسمه ليسونس باش دي ريفو. على هذاك نقول لكم ايفالياسيون كومباراتيف كي تحطها له في الدوسي ياخذها مسلمه ويتعدى. اللي بعد quelles sont les astuces pour être dans les 5000 premiers dans la prochaine soumission. Astuce, il n'y a pas quelque chose اسمه astuce. Voilà. Si vous voulez faire des astuces, vous allez comprendre prendre les lois ou باش تعمل مثلا système informatique. Mais il y en a des techniques d'optimisation. ما نجمش نقولهم معناها en grand public. J'ai soumissionné le 1er avril. Est-ce que je fais un nouveau compte ou je ressaisis les données qui ont été supprimées par les soumissionner le 1er avril. Est-ce que je fais un nouveau? Non, le compte هو بده يعمل une autre demande باش يطلب لك باش يقول لك عمل demande oui ou non. كانك خلصت تقول oui كان ما خلصتش تقول non. Qui ont été supprimés. Je suis ingénieur et est-ce que je une profession réglementée? J'envisage d'exécuter حط oui لنا un formulaire à signer c'est tout. ما مش مشكل معناها تقول oui ما ثم حتى مش باش يتزاد لك فورمولير في الدوسي تحط عليه اللي هو وي اللي انت في بالك اللي انت tu peux pas pratiquer كان ما تاخذ autorisation de pratique من عند l'ordre professionnel نتاعك. dossier complet عند consultant وقال لي سي بون نستنى جوست في السوميسيون ما فماش ريسك. السوميسيون tout le monde dans la même heure معناها tout le monde العالم الكل مش consultant نتاعك معناها العالم الكل لي دوسي حاضرين يستناو في الدات. لو 1 افريل جرات عمليه بيضاء هاك شفتوا كيفاش جرات. توا نستناو الدات الجديده. الفرق الوحيد اللي قبل هنا السوميسيون الاخر وصلوا 10000 مره باش توصل 300000 معناها الشانس واحده شانس سور 10000 مش كيما شانس سور 300000. هذا هو. Selon votre expérience de professionnel dans ce domaine, laquelle des meilleures entrées express ou la meilleure? هما زوز يدخلوك الكندا en tant que résident permanent. L'entrée express عندها des exigences plus rapides 6 أشهر. المون بروجي كيبيك يدخلك للكيبيك. أما بعد أما أقل حاجة 24 mois معناها pour le moment أقل حاجة. l'entrée express l'exigence نتاعها financière أكثر l'exigence معناها لازمك تشوف لي كريتير نتاع l'entrée express. كان عندك منهم امشي entrée express ما تخممش برشا خاطر 6 أشهر البلو رابيد. كان ما عندكش معناها توصل معناها vous êtes obligé de suivre le chemin du Québec. بالله avec une demande d'équivalence je peux recevoir un diplôme canadien ou bien un papier d'équivalence. c'est pas un diplôme canadien هذه ورقة تقول لك راهو دبلومك انت راهو المقابل نتاعو هذا في كندا c'est tout. معناها باش يعطيك معناها الروبير نتاعك انت وين. à titre d'exemple maîtrise مثلا en Tunisie ولا en Algérie ou au Maroc c'est l'équivalent d'un baccalauréat québécois. معناها un baccalauréat c'est universitaire premier cycle
de 3 ans ou plus. كي تحطها في السي في تقول له مثلا لومبلويور تقول له راه عندي ان بكالوريا يفهم، مش بتقول له ماتريس تونيزيان خاطر هو كيبيكوا ما يعرفش عليك، ما يعرفش على تونس وين جات اصلا. Bonjour, j'ai commencé avec vous. J'ai toujours pas reçu de réponse de votre part. Je dois à tort. بالنسبة les évaluations, c'est 72 heures ouvrables. Selon l'ordre de priorité, تجيك le plus tôt possible, Inch'Allah. Merci, de rien. Pourquoi 10 000 طلعت ل 300 000؟ على خاطر 10 000 هما اللي كانوا كونكتي في المون بروجي كيبيك نهار لحد وحتى حد ما في باله. اما تصور انت باش تجيكم دات باش يقولوا لكم عليها قبل ب 30 يوم، عباد الكل باش تحل في نفس الوقت. عم ناول وصلت 600,000 مش 300,000. Vous vous invitez à joindre l'étude comparative au dossier? Oui, bien sûr, de préférence. Bonjour, la durée du dossier peut prendre combien de temps pour avoir une réponse? Dans quelle étape? ما حدد لي dans quelle étape pour t'orienter. dossier مازال ما تصبش معناها on peut pas calculer la moyenne توا في 36 mois. Merci. Aussi l'équivalence des diplômes est-elle obligatoire pour mon projet ou juste un plus? Pour le moment un plus fort probable obligatoire بعد à partir du 15 août. L'ouverture du dossier وين معناها مع الميدي معناها ديريكتومون سي تو في تعمل دوموند وتصب تخلص 785 دولار في الميدي. كان باش تعمل مع كونسلتون كل كونسلتون قداش يعمل لي فري نتاعو. لي فري دي كونسلتون من 1500 دولار حتى 6000 دولار امريكان انت والاكسبيريونس انت كل واحد سا مارشي اوفير كل واحد يحط لي بري اللي يساعدو. On envoie l'original de l'évaluation comparative. Copie, une simple copie, مش l'original. أما كل كوبي هذيك تعاونك برشا معناها في الدوسي تعاونك ما تزرب لك في الدوسي معناها تربح قرابة 6 أشهر. هي déjà pour avoir une évaluation comparative tu dois attendre 3 mois وماشي وتطويل البريود ماشي وتزيد. قبل كانت 2 mois 1 mois et demi توا وصل معناها selon notre expérience معناها توا وصلت ل4 شهور ومازالو. Si j'ai l'inscription et la lettre d'acceptation, je peux prendre tout le temps de constituer mon dossier ou une date. Inscription ou lettre d'acceptation de quoi? Inscription, ma femme, j'ai pas compris. Reformule. Venez étape, venez au programme. Inscription, lettre d'acceptation de quoi? Le fait d'envoyer rapidement le dossier papier pourrait affecter la date de traitement. Il va attendre la réception. Non, en traitement, j'ai dossier, ils vont le finaliser. Mais radio chez Stanley, de préférence, c'est un dossier qui est le plus tôt possible, c'est tout. Pourquoi cumuler معناها يقعدوا يستناو مثلا يعطيوك 90 جور يقعدوا 90 يوم ما يعملوا شيء معناها هو حسب رايك؟ نو عندهم اوردر دو بريوريتي يبداو يبرجيو في الانفونتير اللي عندهم واللي يجي يكملوه معناها. علاش يعملوا في كوميل دو دوسي؟ هما يحبوا فيناليزيو هاد لي دوسي هادوما الكل بوغ اوفريغ لو سيستيم ا زيرو باش يبداو ديكلاراسيون دانتيغي وعندهم زيرو دوسي في الانفونتير. شكون عنده سؤال آخر؟ C'est bon, نتصور il n'y a pas d'autres questions. كما قلت لكم pour les médecins, est-ce que c'est la même procédure d'équivalence? Évaluation comparative, c'est la même. L'équivalence, مع l'ordre professionnel, c'est un autre tour de manche. هذاك مع l'ordre professionnel, tout un processus ما نعرفوش ما نلمش. أما il faut contacter votre ordre ويعطيك هو les démarches à suivre. Licence privée, licence privée en soins infirmiers, نجمو refus. Ça dépendra de votre institut. كانوا reconnus عنده l'autorisation من وزارة التعليم non يقبلوه. كانوا clandestin يعطي juste في ما عندوش une base
fondée de pratique, ils ne reconnaissent pas le diplôme, ils rajoutent les refus. Y a-t-il une évaluation pour les diplômes de formation professionnelle? Oui, tous les diplômes peuvent être évalués. Pour les dossiers papier, tu penses qu'ils seront finalisés quand? جاوبت عليه 4 fois. ارجع للفيديو من بعد تلقى الريبونس. Information pour immigration Manitoba. Manitoba احنا نحكيو توا على travailleur qualifié du Québec. J'ai une licence privée en soins infirmiers. Est-ce que je peux avoir un refus? مادامها privé عامل évaluation comparative. Une fois عطاوكم selon mon expérience personnelle si vous êtes tunisienne les instituts privés اللي يعطيو les soins infirmiers في تونس reconnus برشا خدينا برشا des instituts privés des évaluations positives وعندكم 9 points في الدوmaine de formation ce sont des bons profils اللي عندهم في soins infirmiers اما مادامك privé obligatoire évaluation comparative pour ne pas risquer un refus que j'ai l'inscription de l'école de lettres l'école la lettre d'acceptation pour faire un dossier au niveau de prise en charge pourquoi des dossiers études monsieur Christ on parle de l'immigration نعملوا un autre vidéo بالنسبة les études واسأل فيه السؤال هذا. La date est-elle valable pour les tests français ou anglais? لازم les dates restent valables pour les tests. لازم التست نتاعك ما فاتش العامين لو 16 اوت ولا لو 13 جوان باش يكون فالابل معناها نهار كان صبيت وهو فاليد راهو فاليد يقعد. Peut-on adhérer à un ordre professionnel depuis Tunis؟ تنجم تكلمهم اما باش يقول لك انت باش تعمل اديرونس لازمك بروف دو ريزيدونس من الاوراق معناها باش يقيدوك لازم يكون بروف دو ريزيدونس معناها انت لازمك تكون في تونس اما عندك الريزيدونس اما تنجم كومونس تبدا البروسيدور تعرف لي دوكيومون تبدا تحضر في روحك اما بوغ افواغ معناها l'autorisation de pratique لازمك تكون résident. Il se peut que le diplôme de technicien supérieur mieux que l'ingénierie. Oui, oui, ينجم selon les domaines. خاطر un technicien supérieur يعطيك un diplôme d'études collégiales تنجم تلقى في liste des domaines de formation عاطينك 9 points. Par contre في l'ingénierie مش عاطينك. هذا هو بالنسبة لليوم. Donc pour conclure كما قلت لكم تم البريود هذيا سي تري امبورطون بالنسبة للدوسي اللي ما تصبوش ولا باش نعاودو نصبوهم في البروشين دات دو سوميسيون 5000 بلاس ما تعملوش عليها برشا معناها اللي هي خاطر باش تكون صعيبة ياسر عملوا أكثر على السيستم الجديد اللي أبارتيغ من أوت حضروا رواحكم السكور نتاعكم يكون مريقل لي ريزولتا لينغويستيك نتاعكم يكونوا حاضرين باهين فوق البي 2 الكل ما تحاولوا ما تطيحوش تحت البي 2 معناها البي 1 راهو صفر حاولوا كان تعديو لونجلي تعملوا فورماسيون او موان افواغ لو نيفو 5 حتى النيفو 4 كي تاخذوا في الكومبريهنسيون اكريت يعطيكم 1 بوان اعملوا ليزفالياسيون كومباراتيف نتاعكم حضروا روحكم للنوفو سيستيم ديكلاراسيون دانتيغي لاكسبتاسيون باش تكون اسرع و سورتو اكثر علاش على خاطر prévu 26000 معناها prévu 26000 demande باش يكسبتيوها في النوفو سيستيم من اوت كان يحلوه من اوت ولا سبتمبر معناها من سبتمبر حتى كشي لمارس معناها ils doivent atteindre 26000 demande معناها 6 نقولوا احنا قداش نقولوا 6 شهور باش يقبلوا فيهم 26000 معناها في 5000 في الاكستراكسيون في كل شهر سي بون معناها فهمت معناها حضروا رواحكم للبسا حتى اللي ما عندهمش معناها السكورات نتاعهم تسمى بالضبط ليميت معناها مع السوي داكسبتاسيون لي كريتير مازالوا يافينيو فيهم يعطيو دي بوان سوبليمونتير على لي ريجيون باز على لي زوفر دومبلوا فاليدي يحسنوا فيهم نتصور هذوما دي كريتير يفون جوي سور سي كريتير بور donner plus d'avantages les régions pour recruter. Les régions تلقى شي offre d'emploi يسهلوا شي les employeurs معناها l'accessibilité يعطيو des points bonus pour avoir sélection.
الباقي الكل هما يختاروا فان كونت معناها المهم عندك السوي داكسبتاسيون بور بوفوار ديبوزي لا دوموند معناها لوبجيكتيف نتاعكم الاول هو دوز اوبجيكتيف لوبجيكتيف الاول تدخل في الباسان بالسكور نتاعك من بعد تجارك السيليكسيون زوز لازمكم تعديهم حضروا الدوسيات نتاعكم باش تكونوا حاضرين لوفرتور دو سيستيم باش تنجموا تدخلوا من الاول قبل ما نحكيو على السيليكسيون والدنيا الكل هذايا هو لو بلوز امبورطون سو كي يورج حضروا les tests linguistiques, tous les documents, toutes les attestations, les évaluations comparatives pour être sûr de vos domaines de formation surtout. Pouvez-vous m'indiquer l'organisme qui fait évaluer le diplôme? C'est le MIDI, Ministère d'immigration, la branche de l'équivalence, l'évaluation comparative. Le dossier Mon Projet Québec sont-ils prioritaires par rapport au non? Pourquoi vos statistiques seront prêtes pour le délai de réception de après l'envoi du document lorsqu'on recevra les premières délibérations du CSQ? J'ai reçu la liste, mes expériences de travail ne mentionnent qu'un seul job depuis 2014 à ce jour. Or, que c'est pas vrai. Comment faire pour rectifier? Une lettre explicative ou تبعت معها la liste, l'attestation de travail. L'attestation de travail الخدمة اللي ناقصة. هذايا هو. Ok, pour les gens qui ont reçu leur liste de documents personnalisés, تثبتوا في البروفيل نتاعكم في الريكابيتولاتيف دي دوموند كان عندكم اغلاط تقولوهم للكونسلتون نتاعكم كان وحدكم يكتبوهم في لتر ويبعتوهم مع الوراق بالنسبه للجماعه اللي يستناو في السوميسيون جاي حضروا لي دوسي نتاعكم حضروا لي بروفيل مون بروجي كيبيك استناو دات دو سوميسيون كونيكتيفو لو جور جي à leur hash و tentez vos chances الشانس صعيبة المرة هذه على خاطر vous aurez beaucoup de concurrence في الباسان على 5000 بلاصة mais tentez votre chance كان ما دخلتوش سي با لا فان دو موند معدك بهم معناها احنا توا افريل من الاوت الغاست ابروكسيماتيفمون نقولوا افريل ماي جوان جويليا اوت 6 اشهر السيستم جديد محلول على طول لي دوموند تاعكم والله يوفق الجميع. Un diplôme de master en traduction, j'ai besoin de faire l'équivalence. Le master MTA, le master. Équivalence. La traduction, c'est un domaine prioritaire à titre. Lieu de naissance différent entre passeport et extrait de naissance, lequel saisir. حاول تصلح. هو الباسبور يتعمل بالاكستري دي نيسونس علاش معناها الفوت هذيا حاول تصلح لو بلوتو بوسيبل قبل ما تبعث كوبي وكان بعثت غلطة يبعث مع ليست معناها لتر اكسبليكاتيف علاش الغلطة هذيك. what shall I do? Suivre la même procédure que tout le monde, calculer le score et soumettre la demande, soit في 5000 soit في النوفو سيستم à partir من 15. جوست بالله اون فافور معناها نطلبكم منكم بارطاجيو لي فيديو هذوما معناها سي تري امبورطون نشوف اللي سون تري معناها انستركتيف سورتو هذوما في لي ريزو سوسيو قاعدين بوكو كيفون دي لايف انا جو سوي سو ريغولمون معناها كيفاش يقولوا هو نوعا ما محلف معناها بور دوني دي زانفورماسيون كريديبل معناها نشوفوا في عباد تعطي انفورماسيون غالطه مغلوطه وتهز في الف العباد اللي هو مش باهي معناها وهاكم شفتوا معناها ديرنييرمون شجره معناها عباد الكل برشا ايزون معناها قالوا مثلا ماش اوفرتور دو سيسيون ومون غدوي كي يحط فيديو ندخلوا في لي كونديدا نتاعنا الكونتراديكتوار معناها ما نعرفش نحبش ندخل في هاللي داي ما نحبوش اما سو كي توش دون ليستوار سو كي لينا بوكو دو موند اللي يتبعوا افيغلومون واللي هو سي با بيان وقاعدين يغلط معناها قاعدين يغلطوا بون فوا ولا دو موفيز فوا ماناش نحكيو على البون فوا ولا انت تحب تعاون ربي يعاون الجميع وكل واحد ربي يعطيه على قد قلبه اما هذوما في لي كيستيون جوريديك وحاجات ليغال خلي العباد المتخصصه واللي عندهم الانفورماسيون صحيحه تعطي الانفورماسيون تبداو juste pour parler pour jaser pour avoir le buzz pour avoir plus de notoriété راهي دي في دي بروجي دو في دو بيرسون ما تلعبوش بمشاعر العباد ما تلعبوش بمستقبل العباد ثم عباد كي ميزي تو سور ليميغراسيون تعملوا لهم دي ديسيبسيون في حياتهم لا قدر الله
تكلم يا صحيح يا أعطي انفورماسيون كريديبل متأكد منها، يا تيمونياج بيرسونيل خليه لروحك ولعيلتك. ما تبثوش في العباد وكوم اكي وكوم جو سي تو جوني لي مويان تو، حتى حد ما عنده لانفورماسيون ابسولو. لي كونسلتون عندهم ديريكتومون سي لونا اون شوز تجي في البوات بيرسوناليزي نتاعهم مع المينيستير ديريكت كومونيكاسيون اوفيسيال تجيهم ديريكتومون، معناها ils sont le plus proche pour avoir les informations les plus crédibles. اما هذه نعرف او نسكن بحد الوزير وبجنب الوزير راهي ما تمشيش في كندا ولا في الكيبيك. ما تبداوش تغلطوا في العباد وتهزوهم للهاويه، ومن بعد نهار تقول ما ثماش سوميسيون، من غدويك تقول ماني نصب في السوميسيون. هاي شنو هو اللعب؟ معناها شنو معناها؟ معناها هنا لغاية في نفس أيوب أنت غلطت العباد باش تصب اللي كونديدا نتاعك ولا اللي ما مش لعب هذا، مش تفدليك مع بمشاعر العباد. فهمت؟ هذا هو بالنسبة شنو نحب نقول. والله يوفق الجميع، وإن شاء الله ربي يوفقكم في مستقبلكم وفي حياتكم.